قبل ما نحتفلوا ب 30 الف followers في ال page ديالنا على الفيسبوك، ضروري ما غادي نشرحوا هاد الشطحه هادي اللي دارت ال buzz. كيف ما كتشوفوا معنا، هاد السيد هذا كان بغى يقول شي حاجه. غادي تلاحظوا معايا من خلال الملامح ديالو، راه كان بغى يقول، كان بغى يعطي واحد الخطاب، كان بغى يقول واحد الحاجه، ولكن نقز واحد من بين الفرقة الموسيقية اللي كانت تمايا، عرف النوطه ديالو، بحال قلتي عارف الكود ديالو، هو يزبق بدا ديك الاغنيه، بداها. وراه كان بغى يهضر، هذا راه كان بغى يهضر، ولكن هذاك اللي مع الفرقة الموسيقية اللي حداك الموسيقي، فهو فاش سمعها ما قدرش يشعر براسو، ترفع صافي. هاد القضية هذه راه كتوقع عند بزاف ديال الناس. بحال مثلا نعطيكم على سبيل المثال، بحال دابا الجدبه، راه مثلا يقدر الانسان يكون جالس محداك في قهوه، resto، في اي بلاصه، الا سمع مثلا عايشه يقدر يطيح بلي جدب. راه كذلك هذا غير هو كل واحد وكيفاش كتجيه. كاين اللي كيبدا يجدب، كاين اللي كيبدا يكوز، كاين اللي كيقرق عليها كيجلس، كل واحد كيفاش كيغياجي، فهمتي؟ هذا كان بغى يقول واحد الحاجه، ولكن فاش سمعها ما قدرش ترفع صافي، وكانت النتيجة هاد الشطحه هادي بحال هكا. ما كملش الهضرة ديالو مسكين، كمل مسكين داكشي اللي كان خلاه لداخل، لاح كلشي صافي وبدا كيشطح. شكرا لكم بزاف، ولينا اكثر من 30 الف follower على ال page فيسبوك. كنبغيكم بزاف، ومازال ان شاء الله مزيد من التالق ومزيد من الفيديوهات واللي غيكونوا هربانين ديال بصح. تابونا يا راس ليمونه، خونا وحبيبنا، نهزك فوق الراس، تتم وانا هنا تلاح مع الناس ملاح.